مساء الخير عليكم جميعا. دلوقتي هنبدأ نتكلم في أول شابتر من شباتر المانجمنت، مادة الإدارة. قبل ما هنتكلم في شابتر 1 اللي هو بعنوان The Management Process، في شوية حاجات كده حابب إن أنا أنوه عليها. قبل كده كان المعروف عن مواد الإدارة إن هي آه، مواد الحفظ، يعني كل ما تحفظ فيها كتير كل ما تجيب فيها تقدير. لكن المفهوم ده من بداية السنة دي هيبدأ يتغير شوية، لأن شكل الأسئلة اتغير. كان الأول مثلا شورت نوتس، حاجات المفروض إنك لازم تحفظها عشان تقدر تكتبها. دلوقتي الامتحان بقى كله ترو فولس وام سي كيو، فالمطلوب من حضرتك دلوقتي إنك تركز وتفهم الجزئيات أكتر من إنك تحفظها. تمام، دي حاجة تانية. كتير مننا بيهمل الكتاب. دلوقتي الكتاب هيكون واحد من أهم الحاجات اللي أنت المفروض تلجأ لها عشان تقدر تفهم المادة بشكل عام. تالت حاجة بقى، ودي بقولها في كل المواد، البراكتس. إنك تمارس وتحل أسئلة كتير. كل ما حليت أسئلة كتير كل ما عدد المفاجآت والصدمات اللي أنت ممكن تتعرض لها في الامتحان هيقل. طيب، نسمي الله كده مع بعض ونبدأ أول شابتر بعنوان The Management Process، هي خطوات الإدارة. Plan and ahead chapter 1 study question. أول حاجة من الحاجات اللي احنا هنفهمها في الشابتر ده: What are the challenges of working today؟ يعني إيه هي التحديات اللي بتقابلنا في العمل الأيام دي؟ رقم اتنين: What are organizations like in your workplace؟ يعني إيه شكل الأورجنايزيشنز والمنظمات في النيو ورك بليس في البيزنس الحديث؟ Who are managers and what do they do؟ يعني مين المديرين وبيعملوا إيه؟ رابع حاجة: What is management process؟ هنفهم بقى يعني إيه management process. خامس حاجة: How do you learn managerial skills and competences؟ يعني ازاي ان احنا هنقدر نتعلم المانجيريال سكيلز او المهارات الخاصه بعمليه الاداره والكومبتنسز. نبدا نتكلم في اول حاجه اللي هي التالنت، الموهبه. طيب، في التالنت اول حاجه معانا: people and their talents are the ultimate foundation of organizational performance. طيب، يعني ايه الكلام ده؟ اول حاجه البيبل، الاشخاص العاديه او الافراد، and their talents والمواهب بتاعتهم are the ultimate foundation، هم الأساس بتاع المنظمة of organizational performance، اللي هو الأداء المنظم. يبقى الأفراد اللي بيشتغلوا في الشركة والمواهب بتاعتهم هم ال ultimate foundation، الأساس أو الركيزة بتاعت organizational performance. تاني حاجة intellectual capital is the collective brain power or shared knowledge of workforce that can be used to create value. طيب، واحدة واحدة. الانتلكتشوال كابيتال أو رأس المال المعرفي أو somewhere related بالمنتال أو الحاجات الذهنية is collective، عبارة عن البرين باور اللي هو قوة البرين اللي هو العقل أو كده، أو الأفكار اللي بتكون عند الامبلوي اللي هم الناس اللي بتشتغل في المنظمة دي، or shared knowledge أو المعرفة of a workforce في الشغل أو العمل that can be used، اللي احنا بقى بنستخدمها to create value، إن احنا نخلق القيمة. الفاليو دي هي اللي احنا بنقدمها كاورجنايزيشن في السوق to satisfy customers needs. تالت حاجة بيقول لي: a knowledge worker's mind is critical asset to employer and add to the intellectual capital of organization. يعني المعرفة بتاعة الوركرز، knowledge workers mind is a critical assets، هي من ضمن الاسيتس او الاصول المهمه critical to employers للموظفين and adds to the intellectual capital
of an organization وبتضيف للintellectual capital بتاعة الorganization. study question اللي هو what are the challenges of working today؟ ايه بقى التحديات اللي بتقابل سوق العمل حاليا؟ مهم جدا نفهم المعادلة دي. الكوميتمنت هي الرأس، الكوميتمنت اللي هي الانتظام، والكومبتنسي اللي هي التنافسية، equal intellectual capital بيحققوا لي الاثنين حاجة اسمها الانتلكتوال capital. طيب بعد كده هنبدأ ندخل في التكنولوجي. Tech IQ is a person's ability to use technology to stay informed. طيب يعني ايه الكلام ده؟ التكنولوجيا او التك اي كيو ديت is a person's ability، قدرة الشخص ده to use technology، ان هو يستخدم التكنولوجيا to stay informed، ان هو يفضل عارف الحاجات دي. ثلاث حاجات. اول حاجة التيلي كوميوتنج. يعني ايه الكلام ده؟ التيلي كوميوتنج ديت اللي هي الاشخاص بتستخدمها عشان تعمل شغل او كده من البيت او عن بعد. تمام. الفيرتشوال تيمز اللي هو ممكن يكونوا ان اورجانيزيشنز معينه بتعمل شغل معين، ولكن التيمز بتاعتها مش كلها في نفس المكان، كل تيم في منطقه جغرافيه معينه. تمام. effective use of online resource يعني اللي هو الاستخدام الامثل للاونلاين ريسورس، للموارد اللي هي موجوده على النت. من ضمن الحاجات ديت الداتا بيز، هي المعلومات. الجوب سيرشز هو ازاي ان احنا نقدر ندور على وظيفه. ريكروتنج ازاي بقى ان احنا نجيب الناس عشان الشغل اللي عندنا. اخر حاجه السوشيال ميديا اللي هي مواقع التواصل الاجتماعي. طيب نبدا نتكلم شويه عن الجلوباليزيشن بشكل عام. في تعريفها بيقول لي the worldwide interdependence of resources flows, product markets and business competition that characteristic our economy. طيب in Arabic يعني uh, the worldwide interdependence اللي هو اعتمادية العالم of resource flow اللي هو تدفق الموارد. product markets هي البرودكتس او السلع اللي موجوده في الاسواق and business competition والمنافسه بتاعه الشركات that characterize our economy اللي هي بتحدد الاقتصاد بتاعنا. طيب الاسكس برضو بيعرف لي الاسكس او الاخلاقيات code of moral principles that set standards of conduct of what is good and right. يعني ببساطة هي مجموعة من ال principles أو المبادئ الأخلاقية moral that set standards اللي هي بتحط المعايير of conduct of what is good and right، بتحط المعايير إيه كويس وإيه صح وإيه غلط. ال ethical expectations for modern business. إيه بقى الأخلاقيات أو الحاجات ال related بالethics بتاعت المودرن بزنس؟ أول حاجة بيقول لي integrity and ethical leadership at all levels. يعني leadership أو القيادة اللي بتكون فيها حاجات أخلاقية في كل الليفلز، في كل المستويات. sustainable development اللي هو التطوير المستمر. تالت حاجة natural environment protection اللي هو إن الشركة دي بتكون دايما بتحاول إن هي تحمي natural environment اللي هي البيئة الطبيعية. customer protection اللي هو برضو حماية المستهلك. و human rights اللي هي حقوق الإنسان. ندخل برضو على مصطلح مهم من المصطلحات هو ال diversity اللي هي التنوع. Workforce diversity reflects differences with respect to gender, age, race, ethnicity,
religion, sexual orientation, and able-bodiedness. طب يعني إيه الكلام ده؟ بيقول لي ال workforce diversity، التنوع بتاع العمل ده reflects، بيعكس ال differences with، الاختلافات مع respect، ليها علاقة ب gender، هو إيه، age، race، ethnicity، religion. gender اللي هو النوع، male أو female، الage العمر، race ethnicity، religion هو الدين، sexual orientation، and able bodiness، وشوية ليه علاقة بالبنيان أو كده. طيب a diverse and multicultural workforce pose challenges and offer opportunities to employers. يعني التنوع ده واختلاف الثقافات يدي فرص إضافية وميزات للإمبلويرز، للعمال. طيب how diversity pays can occur in the workplace. إيه بقى الحاجات اللي شوية نيجاتيف للدايفرستي أو التنوع؟ أول حاجة البريجر، بريجر اللي هو إن أنا بحكم على حد من غير أدلة، يعني من غير حاجة ملموسة. discrimination، ان انا بميز حد مثلا عشان شكله، عشان الجندر، عشان اي حاجه. تمام. اخر حاجه الجلاس سيلين افكت، اللي هي بميز برضو الناس ولكن من ناحيه البروموشن او الترقيه. يعني مثلا في اماكن مش بترقي الستات قوي، فديت الجلاس سيلين افكت. طيب ندخل على الكاريرز اللي هي الحياة المهنية. يقول لي organizations consist of three type of workers sometimes referred to as Schemberg organization. بيقول لي المنظمات consist غالبا هي بتتقسم ل three types، ثلاث أنواع من الوركرز اللي هم part time أو sorry permanent full-time workers, temporary part-time workers, freelance or contract workers. أول حاجة اللي هو permanent اللي هو الدائم، full-time workers اللي هو بيشتغل وقت كامل، بمعنى مثلا من 9 ل 4. تمام. أما ال temporary part-time workers اللي هو بيشتغل مثلا ساعتين في اليوم أو على حسب الأيام اللي هو بيبقى محددها مع صاحب العمل. تالت حاجة بقى وده المنتشر حاليا اللي هو الفريلانس، الناس اللي هي بتشتغل من البيت، ياخد مثلا بروجكت معين أو كده يخلصه وبعد كده يسلمه لصاحب الشغل ده. طيب الأورجنايزيشن بقى، المؤسسة، إيه التعريف بتاعها؟ بيقول لي a collection of people working together to achieve a common purpose. مهم جدا التعريف ده. collection of people، مجموعة من الناس working together، بيشتغلوا مع بعض ليه؟ to achieve، عشان يحققوا a common purpose، هو غرض معين. طيب organizations provide useful goods and or services that return value to society and satisfy customer needs. طب ايه بقى دور الاورجنايزيشنز دي او المؤسسات؟ بيقول لي provide useful good، بتدي بقى المجتمع useful goods، هي السلع useful نافعة، and services، وخدمات برضو that return value، واللي بتعود بقى بالقيمة ديت ليه؟ to society، للمجتمع، and satisfy customers need، واللي هي بتحقق الرضا للcustomers، هي الزبائن. طب الفيجر ده بتاع 1.1 organizations as open system interact with their environment. ايه بقى دور الاورجنايزيشن؟ مهم جدا الفيجر ده او الشكل ده. لو هنلاحظ كده بيقول لي the environment supplies، ايه الحاجات اللي بتديها الانفايرمنت. ايه بقى دور الاورجنايزيشن؟ creates with the environment consumes، بيستهلك ايه؟ طيب ايه الانفايرمنت بتديه لنا؟ الريسورس انبوت اللي هي people، money، materials، technology، information. people هم الافراد، money اكيد الفلوس، materials المواد الخام اللي احنا هنستخدمها في عملية التصنيع. مهم جدا بقى الاثنين الاخرانيين دول. technology
تكنولوجي، احنا بنتكلم في مودرن مانجمنت. تكنولوجي مهمه جدا حتى في الخدمات السيرفيسز، وطبعا الانفورميشن المعلومات. طيب ايه بقى دور الاورجنايزيشن؟ The organization creates work activities, turn resources into output. بتحول بقى الانبوتس لاوتبوتس. طيب ده دور الاورجنايزيشنز. طيب بتطلع لنا ايه بقى؟ بتطلع لنا product output اللي هو finished good and or services، هي الجودز، السلع والخدمات. طيب خلاص بنتكلم في organizational performance اللي هو الأداء بقى بتاع الاورجنايزيشن. value creation مهم جدا المصطلح ده، اللي هو إن إحنا نخلق قيمة مضافة أو قيمة معينة. ال value is very important notion for organization، حاجة مهمة جدا بالنسبة للorganizations أو المؤسسات، اللي هي ال value creation اللي هو خلق القيمة. Value is created when an organization operation adds value to the original cost of resource input. يعني ايه الكلام ده؟ الفاليو دي او بتخلق امتى بقى؟ الفاليو is created when the organization operations، لما الاوبريشنز بتاع الاورجنايزيشن بتضيف بقى adds value، تضيف القيمه دي to the original cost، على التكلفه الاساسيه بتاعه الريسورس او of resource المورد، اللي هو في حالته الاوريجينال او حالته الرئيسيه inputs. when value creation occurs، لما بقى الفاليو بيحصل لها creation، business earn profit، ايه البيزنسز هتكسب البروفيت او الارباح. ده بالنسبه للبيزنسز او الاورجنايزيشنز اللي هي بتكون هادفه للربح. طب النون بروفيت اورجنايزيشن بيحصل لها ايه؟ النون بروفيت اورجنايزيشن اد ويلث، بتضيف ثروه لمين بقى؟ تو سوسايتي، للمجتمع. طيب مهم جدا برضو الشكل اللي احنا هنبدا نشرحه ده الاورجنايزيشنال بيرفورمانس. عندنا ثلاث مصطلحات: productivity، performance effectiveness، performance efficiency. طيب اول حاجه البرودكتيفيتي اللي هو الانتاجيه بشكل عام، بنقيسها ازاي؟ an overall measure of quality and the quality of work performance with resource utilization taken into account. يعني هو ان احنا بنقيس an overall measure، القياس ككل of quantity للكميه and quality، بقى الكميه والجوده، الكواليتي of work performance with resources utilization، مع استخدام الريسورس taken into account، ان احنا ناخذ ده في الحسبان يعني. طيب مهم جدا بقى نفرق ما بين الافكتفنس والافشنسي. طيب واحده واحده كده. من التعريف بتاعها بيقول لي an output measures or measure of task or goal accomplishment. يعني هي بتقيس ايه؟ بتقيس goal accomplishment، ان انا حققت الهدف او التاسك المطلوب مني. تمام. اما الافشنسي بيقول لي an input measure of resource costs associated with goal accomplishment. الاثنين بيشتركوا في الجول accomplishment، الاثنين بيحققوا الهدف المطلوب منهم او التاسك المطلوب منهم، ولكن في الافشنسي انا بحقق الهدف المطلوب مني، نقرا كده of resources cost associated، يعني وانا واخد في بالي الريسورسز، ان انا ما اهدرش الموارد اللي عندي. فور اكزامبل، مثلا انا مطلوب مني اني مثلا ابني مدرسه معينه او كده. ممكن حد يبني المدرسه دي مثلا ب 500,000. تمام. بنى المدرسه ب 500,000، مقاول تاني بناها ب 400,000، والاثنين بنفس الجوده. فاللي بناها ب 400,000 ده اقدر اقول عليه efficient، هو بناها، عمل الجول المطلوب منه وما اهدرش في ريسورسز. اما التاني هو اوريدي effectiveness، هو عمل لي الحاجه اللي انا عايزها ولكن شويه زود في الريسورسز. الشكل ده هيوضح لنا
الفكرة اللي أنا بتكلم فيها productivity and dimensions of organizational performance goal attainment و resources type. فوق هنا بيقول لي effective but not efficient. effective ليه؟ لأنه الجولز achieved ولكن مش efficient عشان الريسورسز wasted أهدر في الموارد. ده الكلام اللي احنا كنا بنتكلم فيه. طب اللي تحت ده بيقول لي neither effective nor efficient، يعني ولا effective ولا efficient. ليه؟ لأن الجولز not achieved والresources wasted. ده أفضل حاجة فيهم اللي هو effective و efficient. ليه؟ لأن الجولز حصل لها achieved، هو حقق الهدف من التاسك المطلوب منه، ونو wasted resources، يعني هو استخدم الموارد بالشكل الأمثل. آخر حاجة بقى اللي هو efficient but not effective، يعني هو ما أهدرش في الموارد ولكن ال goals not achieved. I hope it useful for you. Thank you and good.